तमाम अहबाब मोहब्बत के साथ दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जीते रहो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकज़ालिक औहयना इलैका रूहम मिन अम्रिना ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان سبحان الله ما شاء الله ولا الإيمان ولكن جعلناه نهدي به من نشاء من عبادنا سبحان الله ما شاء الله وإنك لتهدي صراط مستقيم. سبحان الله ما شاء الله أحسنت يا مكرم ما شاء الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله أحسنت يا مكرم ما شاء الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ولكن جعلناه نورا. سبحان الله نهدي به من نشاء من عبادنا سبحان الله وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. سبحان الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله أحسنت يا مكرم ما شاء الله.
ألا إلى الله تصير الأمور. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى سبحان الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. سبحان الله ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سبحان الله ما شاء الله. فجعله غثاء أحوى. الله ما شاء الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. فوٹو ये हाथ लगा बस सामने कर तो बस ना वाला. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش سبحان الله ما شاء الله. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت. الله ما شاء الله ما شاء الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم